أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله. إذن هذا الفيديو موجه للتلاميذ ديال ترونكوم بيوف. دونك سوا x y دو نومبر ريال ستريكتومون بوزيتيف تيل كو x كاري بلس y كاري إيكال 2. أول شيء عطاني x كاري بلس y كاري إيكال 2. قال لي هنا مونطري كو x plus y au carré égale à 2 fois 1 plus x y. Donc, attendez, donc montrer ça. On déduire que x plus y supérieur à la racine carrée de 2. Deuxième question. Soit x et y deux nombres réels. Oui. Montrer que x au carré plus y au carré supérieur ou égal à 2x, y, x plus y au carré supérieur à 4xy, puis x plus y sur 2 le carré, donc au carré le tout au carré, inférieur ou égal à x plus y sur 2. Au lieu de faire pause à cette vidéo et faire l'exercice, puis on passe à la correction. دونك الوليدات هنايا من طبيعة الحال غنطبقو علاقات اللي كتساعدنا باش نحلو هاد هاد التمارين هاد الصنف ديال التمارين. لا اول شيء الوليدات اش كنعرف على x plus y au carré. Ça c'est une identité remarquable اللي كنعرف. Donc ça c'est égal, donc c'est x carré plus 2 fois x fois y, donc soit xy plus y au carré. Ok. D'abord, donc change l'ordre de x. Donc had x au carré, غنجيب حدا هاد y au carré plus 2xy. أنا شنو عطاني في المعطيات؟ فوالا لي دوني. عطاني que x au carré plus y au carré égale à 2. Donc هادو égale à 2 هادو. Donc voilà, c'est la somme égale à 2 plus 2xy. إذا ما ننساش أن 2 دونك عندي 2 بلس 2x بلس y. هنا ممكن نفاكتوريزي، إي ما ننساش أن 2 راه ممكن نكتبها هي 2 فوا 1. دونك هنا نبين لكم هنا جو بو إكريغ سي 2 فوا 1. دونك تلاحظوا معايا سا دونك 2 سي لو فاكتور كومان ديال هاد لو دو مومبر، هاد لو دو تيرم بيناتهم واحد زائد. فوالا 2 جوفغ لا بارونتيز. فاش كنضرب هنايا قبل من هاد البلوس هذا، فاش كنضرب 2 في 1 فوالا 1 بلوس فاش ضارب هنا من ورا ال1 من ورا هاد البلوس في اكس y. دونك فوالا اكس y. دونك ها هي حنا لقينا الاولى. دونك فوالا سي سا سي بتيت ا. اوكي montrer que on a montré ça. Maintenant, on déduire que x plus y supérieur à la racine carrée de 2. Donc, أول شيء الوليدات شنو عطاني في المعطيات؟ هاد المعطيات شنو قال لي؟ x راها بوزيتيف، هاهي x بوزيتيف، y aussi بوزيتيف. إذا هنا غنشوف هاد لو برودوي x. دونك إلا كانوا عندنا جوج الأعداد موجبة راه البرودوي ديالهم راه تا هو موجب. فوالا alors que leur produit est positif. هانتوما عندكم الوليدات x y راها بوزيتيف. اوكي. اذا الى زدت انا غنشوف هاد x بلس 1. دونك هنا الى ضفت، دونك هنا الى غنزيد على هاد x y الى ضفت عليه 1 هنا غنزيد هو 0 بلس 1. دونك هنا هو هذا بوزيتيف. اوكي. دونك 1 بلس x y راه سوبيريور ل 0 بلس 1 كي ايكال 1. هادي نعرفها. دونك شنو انا عندي 2 فوا 1 بلس اكس y. اذا هاد العدد هذا راه سوبيريور ل 1. اذا ملي تكون عندي دونك الا جيت ضربتو هاد الشيء في جوج، دونك هاد الشيء الا ضربتو في 2 راه حتى هنا نضرب في 2 ما كتغيرش هاد ليغاليتي. اذا هاد دونك هاد العدد كله راه سوبيريور ا 2. اوكي. دونك هاد العدد اللي عندي هذا اللي كيساوي لي هاد الشيء راه سوبيريور ا 2. دونك x plus y au carré reste supérieur à 2.
اوكي. وعندنا واحد دونك هاد لو نومبر بوزيتيف، هذا بوزيتيف. الا كانت عندي باغ اكزومبل ا او كاري سوبيريور ا بي او كاري، راه لا درت تلك بيان سور راه ا و بي راه سو سون دي نومبر غيال بوزيتيف، هادو راه بوزيتيف يعني موجبين، راه ممكن ندير الغاسين كاري ديال ا او كاري سوبيريور الغاسين كاري ديال بي او كاري. هادشي هو اللي غنعمل الان. دونك هذا الغاسين ديال x بلس y au carré est supérieur للغاسين دو 2. الغاسين ديال الكاري راه هو هاد لو نومبر x y كي سوبيريور. انا وصلت ليها، هادشي اللي بغيت هو هادشي. اوكي دونك بار سويت ولا دو x بلس y سوبيريور ا 2. اوكي إذن بكل سهولة هنا كنبدا غير ب x بلس y راها بوزيتيف، ها هو هادي اللي عندي هنايا. كنشوف انا هاد ب 1 بلس، الا ضفت 1 هنا او غنضيف هنا 1 ونضيف هنا 1 ما كتغيرش لي هاد ليغاليتي، لينيغاليتي باردون، لينيغاليتي يعني متفاوتة. اوكي دونك وعندي 2 راه بوزيتيف، دونك الا ضربت هنا في 2 وضرب لي 2 في 1 راه غتبقى لك هي 2، ونضرب هنا في 2 غادي نطيح في هادي. دونك هادي سي سا، إذن هي هادي، وهادي سي كوا؟ دونك سي x بلس y لو تو او كاري. دونك x دونك هادي راه هي هادي، دونك 2 فوا 1 بلس x بلس y، دونك سا سي فوا باردون، سا سي فوا donc voilà, ça c'est la somme bien sûr. Donc 1 plus x y supérieur à 2 وكنعاود. voilà ok. donc هنايا غنتكلم على هاد donc x y de nombre réel montre que x carré plus y carré supérieur à 2x y. إذن هنايا من طبيعة الحال خاصني نكون عارف التقنيات ديال هادو. منين غتجيني هادي؟ راه فقط غنجيبها من متطابقة هامة، من ايدونتيتو غوماركابل. ملي كيكون عندي 2x كاري غنستعمل ديال لي موان، يعني غنستعمل على هادي. كنعرفوا ان x فوالا x موان y كاري توجور لو كاري راه بوزيتيف، هذا دايما موجب، كنعرفوا هذا ولا x بلس 1. دونك اي عدد درتو او كاري راه توجور بوزيتيف، لان هذه اللي غنستعمل. دونك هادي اش كتساوي لي؟ هادي راه هي سي اكس كاري موان 2 اكس y بلس y او كاري راه سوبيريور ايكال 0. اوكي دونك هادي هي غندوزها لهنايا غتولي لي بوزيتيف. دونك فوالا اكس بلس y او كاري سوبيريور ايكال 2 اكس y. فوالا بكل سهولة. فوالا اوكي. اذا هي هادي. هنا شنو جا قال لي؟ دونك فوالا هنا شنو جا قال لي؟ جا قال لي 4 دونك x بلس y سوبيريور ايكال او كاري. اذا انا شنو هنايا نعتمد ليا على هادي. شوفوا معايا 4 كاينه هنايا 2 x y، هنا 4 x y. اذا من هنايا نلاحظ واحد الملاحظه. اذا الا جيت عندي 4 x y هنا لا ضفت، يعني يجي عندي هادي بلس y او كاري. اوكي الا ضفت هنايا 2 x y وغنضيف حتى هنايا في هاد الطرف، في هاد الموديل هنايا تا هو غنضيف ليه 2 x y. ها غنزيد هنا 2 x y، زدتها هنا وزدتها هنا، زدتها هنا وهنا. اذا غير شنو غنطيح في هادي. اذا هادي راه 2 x y 2 x y راه هي 4 x y، وهذه شنو هي؟ راه هي المتطابقه هامه هي x. دونك فوالا لو تو او كاري، وهنا كنطيح في هاد ليكاليتي الاخرى. اوكي دونك هذا بكل سهوله. دونك اون دي toujours on a là on sait que donc par suite ندير هاد الروابط هادي. donc par suite ça donc on a هادي هي عندنا on a déjà غنتكلم لي على هادي. قلنا هادي اللي عندي donc j'ajoute 2x plus 2xy à les deux membres ici et ici. voilà
دونك انا كنطيح في هذا الشيء اللي بغيت. اوكي ماتنون بحال هادو دابا شنو غندير؟ عطاني هنا لينيغاليتي، هاد لينيغاليتي دونك عندي هادو غنستغلهم، ولكن غندير لا ديفيرونس. الطريقه ديال لا ديفيرونس ونتاكد الا درت هذا موا هذا ولقيتو نيجاتيف دونك هذا راه هو الصغير. هادشي اللي غندير. اوكي غندير لا ديفيرونس ايسي دونك ريغارد دونك اكس بلس y ان او كاري، نشوف هون ندير لا ديفيرونس مع داكشي اللي طلب مني دونك اكس بلس y اوكي. من طبيعة الحال كاين هنا او كاري او كاري او كاري دونك غندير لا ديفيرونس هذا سي او كاري بيان سور سا اكس بلس y au carré sur 2 x plus e2 le taux au carré inférieur ou égal à x au carré plus y au carré sur 2. donc الوليدات هنايا ندير لا ديفيرونس صافي نخرجها عادي. دونك سا سي كوا دونك سا سي او كاري دونك غنبسط الامور غتولي هادي او كاري على 2 او كاري لي بويسونس كندير موان x au carré plus y au carré sur 2. دونك اشنو عندي؟ غتعطيني هادي من طبيعة الحال 4 ميم دينوميناتور. شوفوا هنايا غندير inégalité identité remarquable pardon x au carré plus 2xy plus y au carré moins ندير هنا ما ننساش غندير ميم دينوميناتور يعني غنضرب هنا في جوج والفوق جوج يعني غتولي لي هي 4 دونك غنضرب هادي غتولي هي 2x كاري بلس 2y كاري. ما ننساش هاد الموان والوليدات بحال كاين عندي هنا واحد اونتر بارونتيز دائما هذيك ما نغلطش فيها. دونك غندير كلشي على 4 دونك سي سور 4 دونك سا سي x كاري بلس 2xy بلس y كاري موان ما ننساش هنا موان 2x كاري موان 2y كاري. غير هنا خاصني نفهم حويجات راني كنعرفهم بشويه بشويه كنعود نتعلم حويجات اللي تسهل عليا الامور. اذا هنا x كاري موان 2x كاري ديريكتومون راه هي موان x كاري تاع الوليدات راه معروفه x كاري موان 2x كاري راه هي موان x كاري. اوكي دونك بحال عندك بحال كوم سا 1 x كاري موان 2x كاري هي 1 موان 2 سكي ايكال موان 1 x كاري دونك هي هادي. اذا هادي مع هادي هي باش تعرفنا عليها y كاري موان 2 y كاري ما ننساهاش راه هي موان y كاري. اوكي بلس 2xy دونك على 4. اذا هنا شوفوا معايا هنايا راه كاين عندنا راه ممكن نستعمل واحد ايدونتيتي ريماركابل. هنا غير ندير الترتيب دونك نصوب الترتيب لكم هنايا باش تبان لكم مزيان. دونك غنسبق موان اكس كاري بلس 2xy موان y او كاري سور 4. هادي راه ايدونتيتي ريماركابل ولكن الوليدات غنعمل بهذا موان زعما باش تبان لكم حويجات اخرين. فوالا غندير بحال عندي هنا موان غنعمل بهذيك موان. شنو غيوقع لي هنا موان دونك هنايا سي x كاري هنا كاينه بلس 2x غتولي هي موان 2xy بلس y كاري. لا بغيت تاكد ضرب هذه في هذه غتعطيك موان ضربتي في هذه موان غتولي بلس ضرب موان في بلس غتولي موان. دونك فوالا سي اون ايدونتيتي ريماركابل ولكن فيها واحد الموان هنا دونك سي موان ça c'est x carré moins 2xy plus y راه هذه هي x moins y لو تو او كاري. واش كنعرفوا على الاو كاري ديال الوليدات؟ هاد الاو كاري راه توجور بوزيتيف. هذا بوزيتيف دونك سور 4 خلي بوزيتيف ولكن مضروب في موان دونك سا سي نيجاتيف. سا سي نيجاتيف بوركوا باسكو هاد لو كاري راه بوزيتيف مضروب في واحد الموان دونك سي نيجاتيف سور 4 سي توجور نيجاتيف. دونك الوليدات ملي كنلقى هذا نيجاتيف الوغ كنقول هاد العدد راه هو الصغير. اوكي دونك دولا دونك x plus y sur 2 le taux au carré est inférieur strictement là c'est inférieur égal on va dire inférieur égal
دونك سي هادشي كله انفيريور ايكال ا اكس كاري بلس ايكغيك كاري سور دو. دونك هادي هي الوليدات، هذا هو التمرين. اذا الى هنا ينتهي هذا التمرين. اذا دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله. لا تنسونا من الدعاء مشاركة أصدقائكم لهذا الفيديو. إذا دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله، وبالتوفيق إن شاء الله.